Bismillahirrahmanirrahim. Was-saffati saffa, az-zajirati zajra, wat-taliyati dzikra. Inna ilahakum lawahid, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, Rabbul masyariq. Inna zayyana samaa'a dunya bizinatin lil kawakib wa hifdzan min kulli syaitanin marid. La yasma'una ilal mala'il a'la wa yuqdafuna min kulli janib duhuran wa lahum adabun wasib. Illa man khatafal khatafata fa'atba'ahu shihabun saqib. Wastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna. Inna khalaqnahum min tinin lazib. Bal ajibta wa yaskharun, wa idza dzukiru la yadhkurun, wa idza ra'aw ayatan yastaskhirun. Wa qalu in hadha illa sihrun mubin. Aidza mitna wa kunna turaban wa idzaman a inna lamab'usun. Aw aba'una al-awwalun. Qul na'am wa antum dakhirun. Fa innama hiya zajratun wahidatun wa idahum yandurun. Wa qalu ya waylana hadza yawmul fasli alladhi kuntum bihi tukadzibun. Uhsyurul ladzina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun min dunillahi fahduhum ila siratil jahim wa qifuhum innahum mas'ulun. Ma lakum la tanasarun bal humul yawma mustaslimun. Wa aqbala ba'duhum ala ba'di yatasa'alun. Qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin. Qalu bal lam takunu mu'minin. Wa ma kana lana 'alaikum min sultan. Bal kuntum qauman taghin. Wa haqqa 'alaina qawlu rabbina inna ladda'iqun. Fa aghwaynakum inna kunna ghawin. Fa innahum yawma idin fil 'adzabi mushtarikun. Inna kadzalika naf'alu bil mujrimin. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Wa yaquluna inna latariku alihatina lisya'irin majnun. Bal jaa'a bil haqqi wa saddaqal mursalin.
إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إنا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم بمثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشيبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون فنجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته هم الباقين
وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين ونظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون قالوا بنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم وأرادوا به كيدا وجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمرون ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه بالآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين فبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما
قومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين صدق الله العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا